هذه المحطة هي محطة أصبحت أساسية في مسار الديمقراطية التشاركية وفي مسار التوجه نحو الحكومة المنفتحة. وقد تكمل هذا الملتقى في نسخته الأولى بمولود جديد وهو تجربة فريدة سواء بجهة إنجاز والتشاركية والتشاور العمومي مكتب المواطن نموذجا لاستكمال هذه الدينامية. وقبل البدء في هذه الورشة الصباحية التي سبقت اللقاء الافتتاحي أعطي الكلمة لرئيس المرصد الجهوي للحكامة الترابية. معنا ممثلين ديال مجموعة من الجهات، جهة سوس مسا، جهة منان، كذلك جهة الدار البيضاء، جهة مراكش، جهة طرد الحسيمة، وكذلك مجموعة من جهة الشرق، ومجموعة من جماعات كمجلس الإقليمي والجازات رئيس المختار، وجماعات أخرى اللي جاتنا بعيدة مع الجهة كاملة حاضرة الحمد لله، باقي الأخوة كيلتحقوا دابا. كذلك الحضور معنا ديال مجموعة كذلك من الخبراء اللي استعنا بهم، اللي هما مشكورين على تلبية الدعوة، وغادي نستافدوا من خلال هذا اللقاء اللي اعتبرناه سابقا، لأن دائما الملتقيات كيكون فيها الرسمي كنمشيو. حنا بغينا نبداو بواحد المحور أساسي وهذا هو الملتمس اللي غنطلب من الحاضرات والحاضرين، وعلى رأسهم السيدة ممثلة وزارة الداخلية الصديقة والمناضلة، كنعتبرها مناضلة في هذا المجال، وكذلك الخبراء ومجموعة ديال رؤساء الهيئات وكذلك المنتخبين حاضرين معنا كذلك رؤساء. بغينا نتقاسموا مع بعضنا نفتشوا على واحد الآلية حقيقية لمفهوم التشبيك. المحور الأساسي هو أننا نخرجوا بواحد الميثاق للاشتغال، وهو ليس بوثيقة اللي غنقولوا وثيقة مرجعية بقدر ما نعتبرها وثيقة لفتح حوار حقيقي. والآن وزارة الداخلية كتشتغل على مجموعة من المراسيل، مجموعة كذلك من الدلائل لتبسيط الاشتغال بين هذه الهيئات. وأكيد على أن السيدة ممثلة السيد وزارة الداخلية غتعطينا واحد النظرة على هذا الاشتغال. كذلك معنا رؤساء مجالس الهيئات بالمجالس الإقليمية والجهات والجماعات اللي بغينا يخرجوا اليوم هنايا على الأقل نزولوا ديك المونوطولين اللي كنا في اللقاءات الوطنية والدولية، كيجيو يحضروا الناس كيسمعوا وكيمشيو وحتى شي حد ما كيبارطاجي. بغينا العكس، بغينا يكون العكس. هنايا ان شاء الله في تطوان غادي نخرجوا اليوم بواحد النداء سميناه النداء الدولي للانفتاح. كاينه واحد اللجنه اللي كتشتغل عليه باش التجهيز ديالو والبلوره ديالو، وهذاك النداء فيه دلالات اخرى اللي غتخرج من المجتمع المدني. ولكن بغينا الميثاق، هذا الميثاق ثلاثه. سيد النائب زيد سيد النائب، بغينا هذا الميثاق يكون هو الورقه اللي حنا غادي نرفعوها للسيد وزير الداخليه والمؤسسات المعنيه باش يصبح عندنا واحد القوه اقتراحيه كبيره. عندنا ثلاثه اشكالات الاخوه. انا مارست كرئيس هيئه الان الشغل بطريقه اخرى مع السيده الرئيسه المحترمه، ولكن عانينا السيده الرئيسه ثلاثه مشاكل عندنا اساسيه. السي حازم حتى هو كرئيس هيئه وهو خبير، وهنا مجموعه رؤساء الهيئات اللي كنعرفوا سابقا هما كذلك الان، ومزيان السيد الرئيس ورؤساء يعرفوا هذه الاشكالات. عندنا المشكل الحقيقي التبويب ديال الميزانيه، ليست لنا آلية للصرف على التنقلات ديال الهيئات واعضاء الهيئات. عندنا حنا مجلس جهه طنجه والحسيمه عندنا 8 الاقاليم وكامله ما بين الاقاليم واحد التجاوزات ديال 200 حتى 300 كيلومتر، وكنطلبوا من ذاك الممثل ديال الاقليم يحضر السيده الرئيسه ويجي يقدم الخدمات ديالو للجهه. علاش كنقولوا ما عندناش هذه الامكانيات الماديه؟
بعض الأحيان كنضغطوا على المجلس معنا السيدة المستشارة واللي هي كتنسق هذا المشروع، كنضغطوا باش كنقدروا نصبروا. نفس الشيء كاين في الجامعات. بغينا التفكير في هذه القضية التكوين ورفعها كمثلث ديالنا، كذلك بغينا كذلك وهي مهم جدا كيفاش نقدروا نتمكنوا من هذه الآليات اللي كتشتغل بها وزارة الداخلية واللي هي كنعتبروها ترسانة حقيقية لا في الدلائل ولا في المراسم ولا في القوانين. نريد أن تكون هذه البوابة والجة بسهولة باش يقدر المجتمع المدني الآليات ديالو ياخذها من تما ويتمكن منها وتكون عنده ديك الرفيعة. والنقطة الثالثة واللي مهمة جدا، واش هي جهة طنجة والحسيمة؟ واش مثلا وجدة هي دار بيضاء؟ هناك واحد النوع ديال الاشتغال انا كنعتبر كل واحد كيشتغل بالراي ديالو. انا بغيت نخرج بواحد التصور ديالو هنا، بغينا نخرجوا للاشتغال المشترك. عندنا مجموعه من القضايا كتربطنا جميعا واللي هي عرضانيه. الاولى منها هو القضيه الوطنيه. سيدنا في الخطابات ديالو جميع الخطابات ديالو طلب من المجتمع المدني أن يكون نقطة الارتكاز والمحور في القضايا الوطنية، وهنا يجب أن نشتغل على الدبلوماسية الموازية كهيئات. النقطة الثانية وهو أننا حنا ما بغيناش نبقاو ديك الهيئات ديال ها الرأي الاستشاري، عملي الرأي الاستشاري ومشي بحالك. اليوم عندنا منتخبين أكفاء. قبل كان عندنا منتخبين كيخافوا انهم يشركوا الهيئات الاستشاريه. اليوم الرؤساء والاعضاء المكتب والمنتخبين الجهات سيدنا الرئيسة امنوا وهم فعلا منفتحين. الان نريد تغيير المفهوم ديال ادوار الهيئات الاستشاريه من الحوار والتشاور الى التشاركيه الحقيقيه، بمفهوم اننا يمكننا نخدموا بشراكه مع المجالس ديالنا. واكيد على ان كل هيئه في كل جهه عندها واحد مجموعه ديال برامج العمل. وهنا انا اللي كنعرف مع مجموعه الزميلات والزملاء اللي اشتغلوا في الاقاليم ديالو وفي المدن ديالو ونتجوا ماشي رئيس السريه، نتجوا الاشتغالات اللي عطاوها رؤساء الجماعات ورؤساء الجهات وصبحات مرجعي وخذوا به في الالتزامات ديال إعداد التراث والتزامات كذلك إعداد برامج التنمية الجهوية أو لا الإقليمية ولا المحلية. هذو أسئلة نعيش في ظروف فيها واحد من الغموض. بغينا يكون الأولى يكون واحد العرض رائع. أنا كنعرف وزارة الداخلية صدوا لنا من خيرة النساء وكذلك من خيرة كفاءات في وزارة الداخلية أستاذة نعيمة كنعرفها، وانا من الناس اللي معجب بالطريقه ديال الاشتغال ديالها. اكيد على انها غتفيدنا بزاف. كذلك جيت تكون واحد المرجع اخر. حنا ما كنوجدوش الناس، او ما نقولوش وجدناهم يوجدوا العروض ديالهم. هادو خبراء اشتغلوا على الاكراهات، عندهم تصورات ديال التتميم، ولكن في نفس الوقت بغيناهم يعطيونا غير 12 ولكن القاعه بغيت القاعه هي اللي تعطي الاكراهات، هي اللي تعطي كذلك البدائل. البدائل ما كتخرجش من الجامعه، البدائل كتخرج من القاعده، من النقاش الحقيقي. عندنا تجربه كنا احنا في جهه طنجة والحسيمة نزلناها، هي مكتب المواطن. هذا مكتب المواطن اليوم في مفهوم الانفتاح اصبح ركيزه من الركائز الاساسيه ديال الحوار والتشاور. اكيد غتشوفوا فيه واحد بريزونطاسيون ديال ما هو مكتب المواطن وشنو يمكن يكون في الجهات كلها. والدليل ان رئيس الجمعيه المغربيه لرؤساء الجماعات السيمونيه المريد التزم معنا باش غيدوزها في جدول اعمال الاجتماع المقبل ديالو باش تصبح آلة من الآليات ديال المشاركه المواطنه. ما بغيناش داك المواطن نجيبوه نأسسوا به ونمشي بحالو، بغينا نخليو واحد الفضاء داخل الاداره نسمي فضاء المواطن او مكتب المواطن، يجي نتقاسم معاه ويجي كذلك يسمع له. ما يجيش غير انني كنستدعيه في واحد الوقت معين ولا في واحد المكان معين.
اذا بقى الوقت غدا بحول الله غادي نديكم تزوروا مثلا المواطن ديال تطوان اللي كتشرف عليه كفاءة المعتبرة السيدة نائبة الرئيس الأستاذة نادية شادي مستشارة مجلس الجهة هي قدامنا هنا السيدة الرئيسة مودي تشوف الناس غايتهم كيعرفوا يحشوا لي شوية ولكن صراحة طيبة هي اللي كتشرف عليه بالأطر والكرامة ديال الإدارة منهم السي إدريس مجاهد منهم السي علي الإخوان فهي مشكورة على الحضور ديالها. كذلك اليوم معنا تجربة ديال بلدية مراكا اللي غتشوفوها اليوم في العشية معنا دوميناسيون bienvenido dominación por todo lo que estás haciendo por Tetuán y por la cooperación en general y sobre todo por la relación entre los dos pueblos en el área universitaria y también en el área del ayuntamiento que te agradecemos la cooperación. إذا هناك واحد الاشتغال كبير غادي نخرجوا به سمحوا لي إذا طولت ولكن أنا عطيت رؤوس باش يكون عندنا شنو هما الجوابات. اكيد على ان الهيئات اللي حاضره عجبني الحال ان حاضرين نائبات رؤساء الجهات بحال الاخت ديال لبنان الاخت وجده الاخوان كذلك دكاتره مزيان حاضرين المنتخبين وحاضرين المجتمع المدني وحاضرين اجمل من ذلك حاضرين هما خبراء بغينا نجعلوا هذا النقاش نقاش خبراء. كذلك تمام السيد رئيس كيمثل المجالس الاقليميه السي طيار اللي هو رئيس هيئه مقاربه النوع للمجلس الاقليمي للشاون وواحد من الكفاءات الكبيره نفتخر بها انهم يساهموا جميعا نتقاسموا مع بعضنا ما يكونش الحرج هذه غتكون عروض لتسخين العضلات للنقاش وعندنا 2 ساعات ديال النقاش نخرجوا بشي تصور. المقرر العام هو سي نبيل سعد عزيز الطويل والسي الاخوان ديال الاكادير غادي يكونوا كيتبعوا معنا رؤوس الاقلام ويجيب لهم الشباب اللي كيصلع من بالكم اكادير دائما كنعطينا داك الشيء ديال زيت الركب. تبارك الله عليكم. اذا غادي يكونوا واحد التفاعل ديال الاخوان والاخوات. انا كنتمنى منكم ارجوكم حنا ما جيناش هنايا نعملوا السياحه حنا جينا هنايا نوثقوا شي حاجه ويقولوا لنا وزاره الداخليه باش نقول لهم وزاره الداخليه يقولوا لنا تبارك الله عليكم هذا الشيء اللي خرجتوا من تطوان حنا محتاجين فيه لانهم الان يشتغلون على تجويد هذا الدور ديال الهيئات الاستشاريه والمنتخبين. انا غنعاود لكم كنتمت ما بقاش عندنا الخوف من المنتخبين. عندنا المنتخبين من اطيب الناس ماشي في تطوان ماشي في جهه تطوان في المغرب امنوا راه باش يحضروا معاك ويجيو ويسمعوا ويتقاسموا راه ماشي سهل. كذلك المجتمع المدني بالنسبه للمنتخب ما تخافوش منه والله ناس طيبين. المجتمع المدني درويش يبغي يخدم ولكن في نفس الوقت كيبغي يسمع له ويامن بالتصورات ديالو. فلهذا انا كنطلب منكم جميعا نشتغلوا نخرجوا شي حاجه مسميه المجتمع المدني خرجوها لنا ونوزوها هذا الميثاق غنوزوه وغادي يكون ان بليدوي حقيقي اللي المديريه العامه للجامعات المحليه كننتظروا جميع التصديات راه كما الحضر ولكن الالتزامات تتعبر واكثر من داكشي اننا اليقين هو اننا اليوم غنرفعوا 2 شهادات على الميثاق وغادي نعملوا واحد الاتفاقيه مبدئيه اتفاقيه اطار واللي هي مهمه هي اتفاقيه اشتراك زيارات تبادل الزيارات والتجارب بحال بعض الجهات غادي يوافقوا يديروها بعض الجهات اخرين ما حضروش معاهم المنتخبين ديالهم كينتظروا الموافقه وداك الشيء. حنا المجال اللي بغينا من الاتفاقيه ان شاء الله كذلك وهو الاستفاده وتقاصر هذه التجارب عبر الجهات وعبر الاقاليم. حنا طلبنا من السي الرئيس مسلتو هو رئيس مؤسسه المبادرات التنميه هو اللي غادي يكون حامل
اللي حنا هو المرصد حنا اللي غنقولوا اللي كنفتشوا على البي دو فون بتنسيق كامل مع المدير العام للجامعات المحليه، لان حنا عارفين الجهات ما عندهاش الامكانيات الماليه او الجامعات ولا الاقاليم الامكانيات الماليه صعيبه، اذا حنا مضطرين اننا نفتشوا على البي دو فون تحت اشراف وزاره الداخليه باش نتقسموا هاد التجارب، نمشيو للاقاليم نخرجوا للاقاليم نخرجوا للجهات ونبدلوا المفهوم. وانا بوحدي اعرف ما كيهمنيش ابن بلاد، ما كيهمنيش وجده، ما كيهمنيش مراكش، وفين المبدا الوطنيه؟ ما كاينش. اذا المبدا الوطنيه واحد من الركائز الاساسيه اللي غنشتغلوا عليها الشركاء الدوليين. وشكرا لكم. مع مصر الجوي الحكم الترابيه والهيئه الاستشاريه والمجتمع المدني لجهه طنجه القصيمه توصلت اخيرا الى هذا يعني الملتقى او المنتدى الوطني للشراكه والانفتاح ومكتب المواطن النموذجي. فاليوم انا فخور ايضا جدا بتواجد عده جهات متمثله في جهه سوس مساء صديقي عزيز خليل، جهه بني ملال خليل فراج، جهه الدار البيضاء الكبرى، جهه الشرق، ويعني عده جهات من جنوب المملكه. فهذا يعني يدل على قوه يعني ترافع قوه المجتمع المدني، الالتحام الموجود داخل جميع الهيئات المجتمع المدني على المستوى الوطني للوصول ل يعني تنميه استراتيجيه اقوى واكبر في جميع الجهات. هناك غيره اكيد على التنميه وعلى الوصول الى اهداف كبرى ك يعني المشاريع التي يتمنها ويؤكدها صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله بالاهداف في جميع المناسبات. وفي هذا الصدد اكيد ركزنا في تعاوننا مع المرصد الجوي للحكم الترابيه وايضا الهيئه الاستشاريه مع المجتمع المدني لجهه طنجه القصيمه على انجاز مشروع هو كان فكره من اساس فكره يعني فكره او حلم كما كنقولوا حلم تطور الى فكره، والانجاز ديالو اخذ ابعاد وتطور الى اليه نموذجيه على المستوى الجهوي الوطني وايضا الدولي كما في تنزيل مبادئ الحكومه المنفتحه وايضا تنزيل هدف رقم 16 للتنميه المستدامه. كنت حنايا كنسلكوا الارقام نضربوا نحطوا على الهيئات. هذه اول مره غنلحقوا معنا الصوره. نتوما عارفين انه مديريه العام للجماعه الترابيه هي مواكبه الجماعات بالتتبع. درنا بالنسبه للهيئه الاستشاريه جوج دراسات، الاولى كان درنا من 2019 على حدود الانفلات وتفعيل تتبع الهيئات الاستشاريه، والثانيه درناها في 2023 بالنسبه للاحصائيات 31 نتائج على صعيد المغرب، على صعيد الجهات العمل الاقاليم والجماعات. هذه اول مره هذا الملتقى هذا منحصره على صعيد جهات تطوان طنجه تطوان القصيمه. كيف ما قال السي دابا قبيله حنا تنهضروا على الاحصاء، دابا نضربوا بالارقام. درنا هذا على حسب الجهات فين، شكون هما الجماعات، شكون هما العماله، شكون هما الجهات اللي داروا، كيفاش تفعلوا. هضر على الاراء الاستشاريه، واش دارت الاراء الاستشاريه، واش تقبلات واش ما تقبلاتش، واش الهيئه هي اللي دارتها ولا الرئيس اللي طلبها منها. هاد الاسئله كلها نحاولوا نجاوبوا عليها. وبغيت نقول انه الحصيله ديال الدراسه راهي موجوده في البوابه الوطنيه للجماعه الترابيه بالنسبه للجماعات الترابيه ككل.
كيف ما كنعرفوا انه الديمقراطيه التشاركيه والمشاركه المواطنه تم التكريس ديالها في الدستور ديال 2011 والقوانين الدستوريه الجماعه الترابيه 2015 بطبيعه الحال ما نديرش منهم فاكيد اننا حققنا الكثير اكيد. يعني قبل ما نرجع لهذا بعض المعطيات الصادمه، اكيد رانا نتفائلوا شويه اننا بدينا من المواطن لا يشارك قبل 1912 ما يسمى الإيادة الشريفة والحكم الشمولي الى يعني مرحله ديال الاستعمار الفرنسي الاسباني، واللي كان يعني عنده نقاط كثيره، ولكن كان هناك نعم مع تبني واحد مجموعه القوانين سواء في دار الحريات العامه في 1914 الفعاليات بناء على كذا. وفي الغالب كنلقاو على انه توافق حول واحد عدد الامور هو اللي تيغلب في هذه المره. هذاك التوافق يمكن يكون ايجابي لانه يتيح لك تجميع جميع الطاقات، وبعض المرات يخلق لك مشاكل كبيره جدا. وانا اعرف جماعات فيها هيئه استشاريه اللي كتلقى الرئيس ومعاه واحد جوج ديال الناس شخصيات قويه جدا، بجوج بهم بروكين الهيئه. هذا الرئيس لان رئيس الجماعه في الدار اللي اختار فلان، والمجتمع المدني يميل الى تعيين فلان او فلانه كرئيسه، ولكن ما غيقدرش يفرضوا على الرئيس. واش ماشي ضروري والزامي اننا قبل ما تبدا الخدمه ديالك خاص دوز من واحد المسار ديال التكوين وتقويض القدرات باش تعرف شنو هي المهمه ديالك؟ باش غير يجي واحد الرئيس استشاري غير اجي نقول انا سمعتو الرئيس استشاري، ما يمكنش. ضروري كيخص واحد النوع من الكفاءه اللي هي ما يمكنلاش توفر، حيت هي صعيبه التعريف بالكفاءه. والاستاذ قال واش هي الكفاءه؟ باش الاخت كفء والاخت كفء والاخ ماشي كفء ولا انا كفء. المشكل عند الهيئات الاستشاريه اذا ما عالجناهاش ما يمكنناش نستمروا بالنجاح ديال الهيئات الاستشاريه والاشكاليه السياسيه اللي تتعرض لها القانون. صريحه حاجي نائبه رئيس مجلس جهه الشرق أنا من كان مكلفا بسن الهيئات بسن الدفاتر التقطيرية لترشح أعضاء الهيئات الاستشارية. إذا قلت نحن بالنسبة لجهة الشرق أحدثنا دفاتر تقطيرية، يعني دفاتر تقطيرية تتضمن مجموعة من الشروط الدقيقة لانتقاء ترشح هؤلاء أو أعضاء الهيئات. كان عندي المشاكل منتجة على، ولكن استفزني إيجابا يعني كلام السي يونس هو يتقاطع واحد النقطة أساسية اللي هي الحق في الإنترنت. الحق في الإنترنت هي حق من حقوق الإنسان، بما أن المغرب منخرط في المنظومة الدولية لحقوق الإنسان، ودابا المغرب راه حنايا في رئاسة المجلس الوطني المجلس الدولي لحقوق الإنسان. إذا هنايا كنربطوا هذا الحق هذا بالحق في المعلومة. الحق في المعلومة هو اللي عطانا ما يسمى بمكتب الوطن. المغرب باش كنديروا ديك اللائحه على اساس انه راه منصوص عليها وراه غادي يتسمى كمجلس فلاني، راه على الاقل بعد ذلك ديك الهيئه كواجهه. ثم انه من حيث الثانيه التنصيص على الدعم بشكل او باخر كان يعني انه مركزات التكوين اما اقليميا اما جهويا باش نتيحوا الفرص، والا في بعض الإشكاليات مراعية التوفير باش نكونوا عمليين أكثر. الإشكالية الأولية دابا قالوا أنا شاركت في واحد المنطقة ديال الهيئات الاستشارية بجهاز مراجع الأسفي، واللي يعني صراحة كان مجموعة عراقيل ومجموعة إشكاليات، من بينهم أن الهيئات الاستشارية معلوم تحترم الناخبين، وهذا إشكال حقيقي عويض فأنهم يعني جاءوا باش يأدوا بهم فقط، يعني الإشكال عويض النقطة الثانية وهم قد بعض المنتخبون أعضاء الهيئة الاستشارية. هذا إشكال حقيقي الآن. استجاب المنتخبة والبرلمان والمجلس الشعبي في حلول في تمثيلية ديال الجماعات المحلية، تمثيلية ديال الشباب، تمثيلية ديال المرأة، تمثيلية ديال الغرف المحلية، تمثيلية ديال النقابات، وما فيش تمثيلية ديال الجمعيات. بالرغم من انه تم احداث مجلس اقتصادي واجتماعي وبيئي، فهذا المجلس ما عرفناش كثير. مقاربة النوع ولكن دابا غادي نعطي واحد الفكرة بالنسبة للهيئات الاستشارية أو بالنسبة لهيئات تكافؤ الفرص ومقاربة النوع. بالنسبة للمرأة
خاصنا لها واحد التوعيه تدخل للاخ الكريم قبيله يقول ان الفكر او التغيير في طريقه التفكير حبذا لو تبين هذه الهيئات الاستشاريه او لا الهيئات ديال تكافؤ الفرص يعملوا واحد البرنامج ربما يكون خارج على التأطير الدستوري او القانون اللي جاب هذه الهيئات هذو يكون خاص بالتوعيه ديال النساء على المستوى المحلي ديالهم. جهه تونس منتصف جامعه اكادير نقطه الارتكاز ديال الجي بي بالنسبه لجامعه اكادير ودكتور باحث في التخطيط والتنميه الترابيه. سنضم مباشره الى التوصيات ونتمنى ان تكون من بين مخرجات هذا اللقاء اظهار مكتب المواطن وكذلك مكتب فيما يخص الديمقراطيه التساويه كما تدعم الجميع الجميع طبعا الديمقراطيه الاجتماعيه هي اختيار طبعا ومبدا دستوري واختيار ديال يعني التعاقل ما بين الشعب والدوله. وبالتالي انا اللي كنعتقد السؤال اللي خصو يتطرح التوصيه اللي خصها تكون هو انه واش كانت يعني هذه القوانين التنظيميه للجماعه الترابيه طبعا على المستويات الثلاث ديال الجهات والمجالس الاقليميه والجماعه الترابيه كانت هذا الاشراك ولا هذا التنصيص ديالها في مجموعه الفصول على هيئه الانصاف وعلى هيئه المساواه وتكافؤ الفرص واش كانت يعني مستوى التطوعات ما تم التنصيص على المستوى الدستوري يعني لانه المشكل يعني كما سمعت من مجموعه التدخلات ومجموعه الاخرين من الاخوان هو انه هذه الهيئات المساواه وتكافؤ الفرص بقت دون يعني المفهوم الحقيقي ديال الديمقراطيه التساويه وبالتالي كاين كلام مثلا حتى المجتمعات ولا التمثيليات يتم انتخابهم ولا يتم اختيارهم من طرف الفاعل منتخب من الطرف يعني المنتخبين وبالتالي ما يمكننا نهضروا على الديمقراطيه التساويه حقيقيه الا كانت واحد الاليه ديال التدبير والانتقاء وهذا ما بين المجتمع المدني هو كيحدد فيما بينهم يعني من يختاره ولا من يمثله امام المؤسسات. مسألة أخرى هو دابا أنا اللي غير ملاحظة كتسبقني بارطاجيتها مع السي مدير الرئيس مع السي عبد الداوود دائما ملي كنهضروا على مكتب المواطن والديمقراطية التساوية كنربطوها بالجماعة الترابية وكأن مثلا الدستور ذا التنصيص على أنه الديمقراطية التساوية موضوع يعني الجماعة الترابية بالدرجة الأولى. طبعا الديمقراطية التساوية يجب كما قال واحد مجموعة المداخلة التعميم ديالها على جميع المؤسسات وجميع القطاعات الحكومية. بالتالي مثلا هذه النقاشات خصنا نبارطاجيوها يعني مع قطاعات حكومية أخرى على مستوى الصحة، التعليم، العدل، ما يعني ماشي الديمقراطيه التساويه هي موضوع خاص كيوظف الجماعه الترابيه. بالتالي هذا مكتب المواطن خصنا نشوفوا هذه التجربه الا كنا دابا كيعطيونا واحد مجموعه الاحصائيات على واحد مجموعه الجامعات اللي فتحت هذا مكتب المواطن خصنا واحد الوقيته يولي التقييم عندنا شحال الادارات العموميه الاخرى اللي فيها مكتب المواطن. مساله اخرى اللي بغيت نركز عليها هي المقاربه الكلاسيكيه بالمجتمع المدني. المجتمع المدني خصو يتخلص من واحد الحواجز النفسيه ولا واحد العقد النفسيه وما يبقاش يعتبر راسو انه شي واحد كيعمل فيه الخير ولا هو انه تابع الفاعل السياسي. بغينا يكون المجتمع المدني بغينا قوي قادر فاعل. لما كنهضروا على التساويه كنهضروا على انتاج الفعل العمومي ولا مشاركه انتاج الفعل العمومي ماشي غير يعيطوا الجماعه الترابيه نهار يكون عندهم غرض يديروا بنا البارطاج وتصوروا انهم كيعملوا ديمقراطيه تساويه وكيشربونا وكيسمعوا الرئيس الاستشاري ديالنا. خصنا نوليو نشوفوا هذه القرارات الاستشاريه ديالنا ملزمه للجماعه الترابيه وكدار بها بالعكس اكثر من ذلك المجتمع المدني اللي وريها العليه ديالنا كل شيء خصو يولي هو اللي كيزور يعني هو اللي كيدير بيوطات الجماعه الترابيه. ماشي الجماعه الترابيه هي اللي كتحرك ولا هي اللي كتقود المجتمع المدني. والتحيه التوصيه الاولى تكوين وتعزيز قدرات الاعضاء والهيئات وتعزيز اليه التواصل الداخلي والخارجي للهيئات. عندنا تبادل الخبرات والتجارب عن طريق تنظيم منتديات شبابيه ووطنيه كيف اليوم والانفتاح على تجارب الهيئات الاخرى. احداث قاعده بيانات خاصه بالهيئات ووضع بنك للمعطيات خصوصا مثلا التوصيه ديال اليوم ما كرهناش تكون واحد بنك ديال المعلومات رقمي اللي ممكن اي واحد يدخل له عن طريق الولوج للبوابه سواء كانت الهيئات ولا الجماعات الترابيه. احداث مثل للعمل الهيئات مثل الجائزه الوطنيه للهيئات العامه الاستشاريه. تعيين مخاطب رسمي على المستوى الوطني من اجل ابراز دور الهيئات. هي كاين واحد التجربه حنا ندافعوا عنها ممكن انها تكون بين النقاط اللي عاد تقترح في العمل ديال الهيئات ديال جامعه تطوان هو المختبر ديال الابتكار اللي خاص بالعمل ديال الهيئات الاستشاريه بالاضافه الى امداد الهيئات الاستشاريه بجميع الوثائق اللازمه من اجل اشراكها في عمل اللجان الدائمه والمجالس المنتخبه.
إشراك الهيئات من خلال النقاش داخل مجلسنا. التوصية ديالي هو أن بما أن المشرع سواء الدستور أو القانون التنظيمي هو 11/14 اللي يعني ركز على أن تحدث مجالس الجهات الآلية التشاركية للحوار والتشاور، لا بد لجميع الجماعات المحلية الثلاث سواء الجهات أو الأقاليم أو العمالات أن تحدث في يعني ان وضعات قانون داخلي ووضعات ضمن هذا القانون الداخلي على انها غتاسس هذه الهيئات ونصات على كيفيه الاحداث ديالها، فلا بد انها يكون في القانون الداخلي ديال هذه الاقصى الا ما قلتش انا فاشله، كنا نشوفوا نطلعوا على اوروبا شنو كيديروا. انا عندهم الديمقراطيه التشاركيه، جبنا عندنا الديمقراطيه التشاركيه، عندنا مجموعه ديال المواد في الدستور خصنا التوجه، عندنا الديمقراطيه التنزيليه والديمقراطيه التشاركيه هما اللي غادي يسلمنا لهاد الديمقراطيه اللي بغينا. كنا ننزلوا هذا الشيء ديال القوانين التنظيميه ديال الجماعات الجهات الاقاليم الى اخره. اول توصيه هي ضروره مراجعه القوانين التنظيميه. فهذا الشيء دابا متفقين على انه المنتخب هو ملزم بالتتبع القانوني، فالقوانين التنظيميه خصها تنص على هذه المدخلات اللي ذكرنا عليها، لا على مستوى الادوار، لا على مستوى الانتخاب ديال الهيئات، لا على مستوى اليات العمل ديال هيئات التشارك. الكريم، بدايه لابد من توجيه عبارات الشكر وجزيل التقدير لكل المتدخلين والمتدخلات، اولا على حراره النقاش لان طبيعه الموضوع المرتبط بالديمقراطيه التشاركيه وكذلك بالتشاور العمومي انطلق منذ دستور 2011 وبعد المصادقه سنه 2015 على القوانين التنظيميه الخاصه بالجماعات الترابيه. لكن اليوم نحن امام ضروره البناء والتحول الديمقراطي التشاركي لاسباب كثيره، واشرتم في نقاشاتكم وفي تدخلاتكم الى ازمه الثقه بين الفاعل السياسي والفاعل المدني، والى منسوب الاهتمام بتدبير الشأن العام لدى الفاعل السياسي والفاعل المدني، وفي علاقه الصراع او علاقه التكامل بين الفاعلين. انطلاقا من مداخلتكم صراحه وجدت صعوبه كعضو فريق صياغه التوصيات الى جانب السي خالد بن عماره رئيس هيئه تكافؤ الفرص والمساواه ومقاربه النوع بمجلس جهه مسا، والسي حسن حجي رئيس هيئه تكافؤ الفرص والمساواه ومقاربه النوع بجامعه اكادير، وعبد ربي خالد قباع رئيس الهيئه الاستشاريه للشباب والمستقبل بجهه مسا. تقريبا سجلت لا يناهز 26 توصيه 26 توصيه نظرا كذلك للتوصيات المشتركه او المتشابهه في بعض المداخلات، واللي صبت في غالبيتها اولا تنظيم زيارات تبادل التجارب والخبرات بين الهيئات الاستشاريه والمجالس المنتخبه حول الممارسات الفضلى في مجال الديمقراطيه التشاركيه، وهنا تمت الاشاره الى المستويات الثلاث الخاصه بالجماعات الترابيه، الجهات الاقاليم والعمالات والجماعات، عن طريق تنظيم منتديات وملتقيات وطنيه اقليميه جهويه محليه. ضروره اعداد نطاق عمل للهيئات الاستشاريه من اجل تفعيل التشبيك مع التركيز على تحديد دقيق للاهداف المرجوه من هذا النطاق، وكذلك المبادئ والقيم التي يجب الاشتغال عليها والاليات والوسائل. الاخوه والاخوات، هنا نطلب لان ما يمكنش يكون واحد اللقاء وما تسمعش من الصوت. الياس، اجي الياس، اجي الياس يا سبعة الحسيمه. الياس واش نقول لكم، الياس هذا سيدي سعيد. الياس واحد من الاصدقاء اللي صراحه تعرفت عليه في الحسيمه في احدى الملتقيات، وهو كريم الاخلاق مضياف فاعل متميز. فهنيئا للهيئه المقاربه النوع ديال الحسيمه بعد القامه. وكذلك التفاعل ديالي مع السي الياس كان هو انه كان مشهور قانوني شرس قاصح، ولما مشيت جلست معاه في ذاك اللقاء ديال الحسيمه والله جبرته في واحد الجو ودود حنون طيب، وانه في يومين اللي وجدنا الحسيمه ما فرقناش. واقل ما يمكن نقول في حق هذا الرجل هو انه فعلا وطني بامتياز. فهنيئا لاقليم الحسيمه بك. نتمنى اننا نسمعوا شي افكار ديال الحسيمه ونكونوا سعداء اللي غنضيفوها للساده الخبراء وللسيد المقرر باش يزيد يضيف لنا في النطاق. شكرا.
شكرا مرة أخرى الأستاذ دامون، شكرا على هذه الدعوة وعلى هذه الكلمة في حقي. صديق رائع صراحة، أعتز بصداقتك. شكرا الأستاذ. كنت ما هضرتش ولكن كان قال لي ضروري خصك تهضر، ضروري خصك تعطيني اقتراحات. واخا ندوزو القوانين، ندوزو الاقتراحات بالنسبة للقوانين التنظيمية ديال الهيئات الاستشارية. أولا النقطة الأولى هي طريقة التأسيس. طريقة التأسيس هو أنه مثلا لحق رئيس المجلس تعيين مكتب الهيئة، وهذا اللي هو خطأ كما كنظن. أنا باش نترافعوا نبدلوا شي حاجة دابا حاليا صعيب. القوانين التنظيمية باش غتبدل ولا كنشوف أنه خصو يكون واحد المرافعة على المستوى الوطني. ثانيا ميزانية الهيئات. الجماعات ما عندهاش واحد الشق ديال الميزانيه ديال الهيئات اللي سواء كيف الفرص والمقابل او الهيئات الاستشاريه الاخرى كهيئات الشباب وهيئات الثقافه والى اخره. ما كاينش شي شق ديال الدعم ديال الهيئات، كاين شق ديال الدعم الجمعيه الثقافيه والرياضيه، ولكن الهيئات ما كاينش تتواصلوا حتى باش يتواصلوا ما كاينش. هذه من جهه. ضروره استدعاء الهيئات. كان بعض الجماعات المحليه اللي ما كيستدعيوش الهيئات في اجتماعات، وايضا في اجتماعات ديالهم. انا كنهضرش على جماعه الحسيمه ولكن كنهضر على اغلبيه الجماعات. الحمد لله الجماعه الحسيمه المنفتحه جماعه يعني كتواصل مع الهيئه بشكل يعني دوري. كنهضر بصفه عامه، ما كنهضرش على جماعه معينه. ايضا انشطه الهيئه ضروري خص تكون واحد التواصل مع الساكنه، حيث كنلاحظوا اغلبيه ديال الهيئات كيديروا اراء استشاريه داخل القاعات وكيقدموا المجالس، ولكن فين هي الاراء ديال الساكنه؟ فين هي اللقاءات التواصليه؟ ضروره اللقاءات التواصليه مع الساكنه وجمعيه الاحياء والى اخره. يعني هذا الشيء يعني مفقود. بالنسبه للرقمنه كما كنظن انا بعض الجماعات راه عالين على الرقمنه، راه مشيو غير الجماعات ديال جبال الريف راه ما عندهمش حتى التلفازه، لا المواطنين لا الجماعات ما عندها حتى بيسي. نهضروا صراحه الرقمنه مازال بعاد شويه في المغرب، ما كنهضروش على الجماعات الحضاريه، ولكن المغرب نسي جبال يعني كما كتشوف حنا في اقليم الحسيمه عندنا بعض الجماعات ما عندهاش ماشي الاستفاده من ديك التجارب. وانا افضل المشاركه ديال المواطن عبر الكونسيل دو كارتي النموذج ديال فرنسا احسن من هيئه المساواه. علاش؟ دابا هيئه المساواه كيطلع لنا كيوقع انتخابات كيطلع السيد عاد نقولوا له شوف مقاربه الناوي ميزانيه الناوي شنو واحد الرئيس الاستشاري الى اخره. هذه المسائل هذا صافي كيبقى ينسحبوا من جوج بحالو كيبقاو واحد ولا جوج ولا ثلاثه. اذا حنا واش هذاك هو العجاله؟ حنا بغينا مشاركه المواطن في ذاك الحي وكاينه اليات نستافدوا منها. اذا واحد المجموعه ديال التفاعلات اللي هي فيها القصص الناجحه والقصص الفاشله. القصص الفاشله نراها نحن جميعا، ولكن بعض الاحيان باش نجودوها كنعانيو. دابا انا كنتكلم معك كترابي كمدبر ترابي، الثقه تفقدت، وهذا الشيء اللي حنا دابا الان كنشتغلوا هو اللي خصو يرجع الثقه. باش نرجعوا الثقه خصنا نستمعوا لبعض، خصنا نقدموا المقترحات. هذا ما يقوم به هذا الفضل. Cet atelier qui prépare après le grand forum national qui va débuter cet après-midi. J'ai beaucoup entendu déjà du travail des bureaux citoyens, du travail de vous toutes et tous sur ce projet très très important pour le Maroc, pour une démocratie plus inclusive et plus participative. Du coup, c'est vraiment un très grand plaisir. Je vous souhaite de très bon travail et je vous remercie tous pour être ici. Merci.